مرحبا، كي دايرين؟ اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنى نلقاكم بخير وعلى خير في احسن الاحوال ان شاء الله. شكرا لكم بزاف بزاف، شكرا للناس ديالي اللي تيتابوناو جداد، اللي تابوناو جداد، اللي تيديروا لايك، اللي تيديروا كومونتير. شكرا لكم بزاف، والناس اللي تحقوا بالقناه ديال ام المساكيش كنشكركم بزاف على الدعم وديالكم، وعلى الدعم ديالكم، على تشجيعكم لي، ولا تحفزكم لي، ولا انا باش نزيد الخدام نزيد نعطيكم، نزيد نشجع ونعطيكم الجديد. شكرا لكم بزاف، كنبغيكم، كنحماق عليكم، وشكرا لكم بزاف. خوتي اخواتاتي، الموضوع ديال اليوم هو داير ضجه في القنوات بالنسبه للفنانه، المشكله اللي وقع البنت الفنانه الكبيره القديره اللي كنحترموها وكنعزوها وكنبغيوها. هاد المشكله اللي وقع يعني ما كتبغيها العدوك، ما تبغيش ليه. لهذا تنحاول، بغيت نستفسر واحد القضيه، وبغيت نفهم واحد الحاجه، لان هاد السيد هذا اللي انا دخل عندهم بالغدر وقال لهم بان قال انه ما مجوج، وبزاف ديال الامور تقالت في هذا الموضوع، بزاف ديال بنادم كيأول، وبنادم قال لك تطيح البقره كيقول الجناوه. لهذا انا اللي بغيت نفهم، هاد الانسان هذا انا ضحك عليهم، انا قال لهم راه ما مجوج. اللي بعدا نشوفوا العرس بعدا اللي دار، حشومه وعيب وعار ان هذا الشيء كله يضيع في رمش العين. كنت انا عارفه مزوج بيك، ولا حتى ب 0.1% غادي نتجرأ حتى انني نقول ليه السلام. ان شاء الله غادي نبدا في المسطره القانونيه ديال باش اننا نحبسوا هذا الشيء هذا كامل. بعد على ما ظهر لي انايا راه ما يمكنش ما كتقول ساميه انها ما كتعرفش، ما عرفتش واش مجوج، ما عرفتش واش شي حاجه غامضه، شي حاجه غامضه هنا. بغيت نفسرها. هي كتقول لك، هي كتقول هي ما عرفتش واش مجوج. اولا مني قالت الهضره راه ما حلفات ما والو. تجاوب مع المراه ديال العريس ديالها، كتقول كون انا عرفتو مجوج، يعني ما حلفات ما حتى حاجه، يعني ما كاينش واحد المجهود بين ان هاد الانسانه فعلا راه ما عارفاش راه مجوج. اسمع نقول لك بنتي والناس اللي هاد القضيه راه عيب وعار ان اللي درتو هاد الشوهه كلها، وهاد الهيلاله وهاد الشيء ما عرفاش فين بغيت توصلوا. ولكن هاد القضيه هادي كل ما كنتو عارفين مجوج غديروش هاد العرس. راه ما يمكنش انك عارفين بان راه مجوج ودرتو هاد الفيلم كله. انا كتقولي انك ما كنتش بغيت هذا يتصور، عرسي يتصور، راه ما يمكنش. العرس كبير، في فنانه حاضرين، ناس تقالين، والناس الفنانه اللي كنقدروهم، والناس اللي فنانه في الساحه اللي حاجاتهم ثقيله. يعني ما يمكنش ان الفيديو ما غيتصورش. هذاك فخ درتو السيده اللي مراته درتوها ليها باش ان تشوف اكسبريس، باش تشوف العرس. ما تقوليش انك انتيا او مع كل احترام الفنانه القديره اللي جات تعتبو ان ما تعرفش بنتها ان عندها علاقه مع واحد ربما كنتو مجوجين، او المهم غدير العرس. يعني ما غتعرفش هذا الانسان هذا جا هضر مع بنتي وهذا غادي نعطيه ليه. انا بنتي خصني نعرفها اش كدير، خصني نعرفها فين كتمشي، خصني نعرف عليها كل شيء. والراجل اللي غيتزوج بها
راه ماشي غنجيو نعطيها ليه، خصنا نعرفوا شكون هو، واش عنده عائلته، واش ولد الاصل، واش مربي، فهمتي؟ راه ماشي غنجي يعطي بنتك اجي تزوج، راه دايره حياه، راه مساله حياه. راه انسان ملي كيترتبط الراجل مع يفكروا بالزواج، يعني هادو كيعولوا ان على الاولاد والمصير ديال الحياه، يعني فيها بزاف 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 ديال الامور في داك الزواج. يعني ماشي نجي نعطي بنتي ما عرفتوش، ما عرفتش عليه والو، راه ما يمكنش. مع ان الفيديو هو خرج بفيديو حتى هو تيهضر، انا تيقول لك ان هاد الانسانه انا كنعرفها، ما يمكنش كتقول لك العرس اللي دار هو جا غير بصباطو او بكومبلي ولا ما عرفت شنو كاع تيهضروا، داكشي ما عندناش به سميتو. قال لك العرس شحال رمسيس خلص العرس، يعني هادشي كاين، هادشي كاين شي حاجه ما مساوياش، شي وتار، شي حاجه ديال الموسيقى، شي الحروف الصوفيج ما كاملينش، شي حاجه ما كاملاش، شي حاجه ما كاملاش، ما يمكنش انك ما تعرفيش انك راه ما يمكنش انك ما تعرفوش راه مجوج. انا اللي فهمت من الفيلم كله ان هاد العرس دار وتلاحوا الفيديوهات باش مرتو تعرف شنو كاين. نجيك من الاخر، انا ما يمكنش انا بنتي نعطيها والسيد انا ما عرفتوش واش مجوج، واش عنده الولاد، واش مزيان، واش متخلق، واش خدام، واش ما خدامش. لا شي حاجه ما كايناش، شي حاجه خصها، شي حاجه غامضه، شي حاجه غامضه في هذه الحلقه. نشوفوا واحد الاوديوات هو ديالو. انا كان كيعجبني الضامن تاعي. من بعد جات هاد بنت الشيخة هادي اللي خرجة لعبة فيها جريفة عفيفة وزعما وكذا وكيد، اصلا كنا متفقين نطلقوا من بعد فعلا شي ما عرفت ما عرفش من مالت ما كذا وكذا بلا من انا كعرفو بلان بلا ما نزيد نكمل نوضح داكشي كيرو من يعرس معرفش بينهم هاو كذا وصلا في بار وقاسين دابا خارجين السيناريوهات هكا لقينا هنا عز حق راسل فكاتهم مي حق ضربته بصندالة حق ودي الشيخ سيدي شوف عمك 70 عام عشان هافي كنتيوي. شوف دابا، شوف المستوى فين طاحوا، شوف المستوى الدنيء فين طاحوا. الا كان هذا الشيء فيلم وداروه راه لا يعقل. هاد الهضره كتقال، هاد الانسان هذا شو الاصل كيفاش ولات كتخرج، شو المعيار. شوف بنات لا تيطيح المستوى، شوف فين وصلوا، شوف فين وصلتهم هاد الفيلم هذا اللي وقع، شوف فين وصلوهم، شوف شنو وقع، اللي ولات بالشيخه، ولات بنت هادي، ولات بالشارفه، ولات بنت هادي وبنت هادي وبنت هادي. اش داكم من هاد الشيء توصلوا ليه؟ راه عيب وعار. واحد الانسان عنده واحد المكانه ديالو، يعني كيكون فنان، تيكون يعني الناس كيحترموه، الناس تيقدروه، داك الكارير كله اللي داز فرمشت العين تهدم، فرمشت العين تهدل. العالم عرف هاد المشكله، العالم عرف هاد المشكله. راه الفيلم اللي كان غيدار هو دار فيلم افلام، شو كلشي دابا القنوات كلشي كيهضروا على هاد المشكل. علاش هادشي نديرو؟ علاش هاد الشوهه؟ علاش هاد ما فهمتش. انا والله ما فهمت، ما فهمت والو. ولكن هادشي مدروس، هادشي مدروس هادشي متفاهمين عليه. انا حاجه وحده كنقول متفاهمين عليه على اساس المره الاولى باش تعرف. خلينا من هادشي. الله يديم خلق. وهنا كنهيو الفيديو ديالنا الى فيديو اخر ان شاء الله. والله يصاوب وتبارك الله عليكم وبيس عليكم. واللي باقي ما تابوناش يتابوناي، دير لايك، كومونتير، وفعل الجرس باش يوصلكم مني الجديد. وشكرا لكم بزاف. كنعاود نكررها، شكرا اللي كيشجعوني، شكرا اللي تيدعموني، وشكرا اللي كيحفزوني. شكرا لكم بزاف. يلا بيس عليكم.